اه تمام. انا بعمل له ابلود عادي. خلاص ماشي. سلام. تمام. هسا ايش انا بقصد في هذا الحكي؟ هسا انا الفورورد ميكانيزم اللي هو احنا حكينا بيكون بهذا الشكل. انا باثر بالفورس انا باثر بالفورس على الكرانك، هو بعطيني اوميجا اللي هو انجولار فيلوسيتي، وبالتالي نتيجه حركه الكرانك راح يتحرك الروتر، راح يعطيني ايش؟ هاي انبوت، وهي راح تكون ايش؟ الاوميجا اوت. تمام؟ فهسا الكرانك راح يتحرك، فممكن الكرانك في لحظه من اللحظات انه يكون بهذا الشكل، يتحرك من هاي النقطه لهاي النقطه. فالمقصود هو انه انا ايش هالميكانيزم عندي بتقدر انه الكرانك يعمل روتيشن بدرجه 2 باي اللي هي 2 باي بترال اللي هي 360 درجه ديجري، انه بمعنى انه الكرانك يلف بشكل كامل. تمام؟ حتى يتحقق هذا الشرط لازم يكون في عندي الماكس اللي هي اطول لينك في الميكانيزم زائد المينيمم اللي هي اقل لينك في الميكانيزم، اقل طول، لازم يكون اقل او يساوي مجموع اطوال اذر لينك. تمام؟ هذا اهم شرط لازم يتحقق. هسه توضح الفكره اكثر لما ناخذ انواع الميكانيزم، وهو ممكن نحط هسه اول نوع من انواع الفورورد ميكانيزم اللي هو كران روكر. الكرانك روكر حكينا الفورورد ميكانيزم بهذا الشكل، هذا طول الكرانك، بعدين في عندي كبله، بعدين بيكون في عندي ايش؟ اللي هو الروكر. حكينا L1 هي عباره عن ايش؟ الفريم. L2 الكرانك، L3 اللي هي الكبله، L4 اللي هي الروكر. هسا متى بتكون الفور بار ميكانيزم نوع كرانك روكر؟ اذا كانت L2 اللي هي تبعت ايش؟ تبعت الكرانك هي ال مينيمم، بمعنى هي اقصر لينك في الميكانيزم كامل. في حال اذا كانت L2 اقصر لينك في الميكانيزم، فهذا ايش راح يكون نوعه؟ كرانك روكر ميكانيزم. تمام؟ النوع الثاني اللي هو دبل كرانك دبل كرانك ميكانيزم. الدبل كرانك ميكانيزم يكون بهذا الشكل. L1 هي عبارة عن ايش؟ طول الفريم، L2 عبارة عن الكران، L3 هي عبارة عن الكبلة، L4 هي عبارة عن ايش؟ طول الروكر. هسه هون انا اقصر طول فيهم الفريم، فال1 لازم تكون هي تبعت الفريم اللي هي ال مينيمم. تمام؟ حتى يكون ايش؟ دبل كرانك ميكانيزم. النوع الثالث عندي اللي هو الدبل روكر ميكانيزم. الدبل روكر ميكانيزم بهذا الشكل. هي انا عندي الكران، هي الكبله، انه اطول واحد اقصر واحد فيهم اللي 3 اللي هي تبعت ايش؟ الكبله. فال 3 هون اللي هي تبعت الكبله هي ال مينيمم. تمام؟ اخر نوع اللي هو في عندي فور اللي هو تشينج مود. تشينج مود ميكانيزم
اللي هو بيكون بهذا الشكل. هي انا عندي الجوينت هون، في عندي جوينت هون، هذا لينك، في عندي لينك بهذا الشكل ومن ثم بهذا الشكل. هسا من هون لهون هذا عباره عن ايش؟ الفريم، وهون الاثنين، هون L3، وهون عندك ايش؟ L4. هسا الشيء بدل الفور. نعم. الشيء بدل الفور. هون 3 اسف. هون 4. هسا حتى يكون تشينج بوينت لازم يكون في عندي الماكس اللي هو اطول لينك فيهم زائد المينيمم هو اقصر واحد فيهم اللي 3 لازم يكون يساوي مجموع باقي الاطوال. تمام؟ حتى يكون ايش؟ تشينج بوينت ميكانيزم. هسا في حالة طبعا هسا كل هذول التشينج بوينت دبل روكر، دبل كرانك روكر، كلهم ايش؟ هم عبارة عن كارشوف ميكانيزم، لأنه كلهم تنطبق عليهم قاعدة من الماكس زائد المينيمم أقل أو تساوي مجموع باقي اللينكات. فممكن يجيب لك بالامتحان يعني إذا اجى دوائر مثلا ككونسبت إنه في حد من هذول الميكانيزم ما بنطبق عليها القاعدة، فهو لا كلهم بنطبق عليها القاعدة. هسا في حال إذا كان في عندي ميكانيزم ما بنطبق عليها هاي القاعدة. هسا هون الماكس زائد المينيمم لازم يكونوا أقل أو يساووا مجموع باقي الأطوال. هسا في حال إذا كان العكس، بمعنى لو كان في عندي أنا الماكس زائد المينيمم أكبر من إيش؟ من مجموع باقي الأطوال، هذا إيش بسميه؟ بسميه دبل روكر ميكانيزم. تمام؟ فايش الفرق بين الدبل روكر ميكانيزم وباقي هاي الانواع اللي احنا اخذناها؟ انه انا عندي ال ماكس زائد ال مينيمم هي اكبر من اذر لينك. تمام؟ ناخذ مثال تطلع الفكره اكثر. السؤال هنا الماكس ال1 صح مش الماكس وين تمام؟ ال1 هاي نفس الكلمة طفيهم كلهم. مظبوط. هسا انا المينيمم هي هاي هاي تمام؟ لازم يكونوا يساووا مجموع باقي الأطوال. تمام؟ بس مش بالضروره انه تكون L2 تساوي L3 L4. في حد تمام؟ قبل الفيرست اللي هو الفيرست معنا في حفل الخميس. لا احنا اخذوا الكومبلكس الكومبلكس اخر شيء اللي اخذنا التي 1 تي 2 اخذ في لحد تكون هي اخر السلايدات المايكروبيز اخذنا الكومبلكس فيكتور الاخير تي 1 تي 1 2 3 بس البريست مش معنا. لا الفيرست مش معنا. اذا بتلعب تخلص الطريق عشان اسمع تمام. هسه هاي تشينج بوينت هي سبيشال كيس من الدبل روكر صح؟ سبيشال كيس من الدبل. هاي لما تعمل روتيشن راح توصل لمرحله زي هاي. لازم تنتهي على 3 المينيموم. مظبوط. ما في مش هتفرق شيء. هذا المثال هو المثال الوحيد اللي راح نوصل من السلايدات، فبقينا ان شاء الله بشكل واضح. معطيني مجموعة تساوي 40 اللي 3 تساوي 60 اللي 4 تساوي 40. حكى لي عن هسا اول شيء هو طبعا بدفعنا ال2 وايش نوع الميكانيزم اللي احنا بدنا اياها. هسا احنا حكينا عن ايش القانون العيني اللي هو انه الماكس زائد المينيموم
اقل او يساوي مجموع ضغط اقوى. تمام؟ هسه هنا وين الماكس؟ اللي هي الاثنين، هاي الماكس. وين المينيموم؟ بس هون لو انا المينيموم ممكن تكون الاثنين هي المينيموم. ممكن تكون الاثنين هي ايش؟ الاذر لينكس، وممكن برضه تكون الاثنين هي ايش؟ الماكس. فانا في ثلاث احتمالات. تمام؟ بما انه هو مش محددين لي ايش هو الميكانيزم. لو على سبيل المثال نفرض جدلا انه حكى لي انه الميكانيزم هي عباره عن كرانك روكر. خلاص بعرف ان ال T وال L2 بعرف ان L2 ايش هي المينيمم، فبحط ايش؟ هون بطلع ايش؟ بما انه ما حدد لي L2 ايش نوع الميكانيزم، نفرض كل الاحتمالات. اول احتمال عندي انه تكون L2 تساوي L تمام. ثاني احتمال عندي اللي هو انه تكون المينيموم L2 تساوي اللي هي المينيموم، او تكون L2 هسه L2 الماكس. انا هون ايش بعوض ال L2 هاي L2 مضبوط زائد ايش المينيموم؟ في عندي 40 وفي عندي 40، باخذ اي وحده فيهم زائد 40 اقل او تساوي ايش اللي ضل عندي؟ 60 و40 بتصفي عندي ايش؟ هاي 100 و 60 بتصير L2 اقل او تساوي ايش؟ 60. هاي في حالة اذا كانت L2 ايش؟ هي الماكس. في حالة اذا كانت L2 هي المينيمم، ايش الماكس عندي؟ لأن ما في عندي 60 40 زائد المينيمم اللي هي L2 حسب فرض اقل او تساوي ايش باخذ اطول عندي؟ هي 40 زائد 20 تطلع لك L2 اقل او تساوي 20. سؤال المستعدات حطها من 0 ل 20 يعني نفس الشيء مستحيل فوق حاطها فوق كانت ماكس L2 تساوي 60 ليش نخليها مساوية تحت مخلة 45؟ مش فاهم يعني لما كانت المينيموم حطها بين 0 ل 20 لما كانت ماكسيموم حطها L2 تساوي 60 ما فرقت يعني هو اكيد راح يكون الطول موجب فانت لو ليش حطيت ما حط L2 تساوي 20 زي ما ليش ما حط بالسلايدات؟ بالسلايدات ليش ما حط L2 تساوي 20 زي ما حط ماكسيموم L تساوي L2 تساوي 60 لانه مو قصدك انه حاطط بالسلايدات L2 اقل تساوي 60 او لا 20 قصده حطها يساوي مش تمام. الماكسيموم ليش خلاها يساوي وهي خلاها متباين؟ ليش L2 خلاها تساوي 60؟ لانه هسه الماكس فعليا يعني متى راح تكون هاي 60؟ هاي اطول لينك انا عندي كم هسه؟ 60 تمام؟ فاذا هاي راح تكون 60 ايش اقصى شيء ممكن تكون عندي؟ 60 لو كانت 59 ما راح تكون الماكس ما راح تكون الماكس لما تكون 66 خط الجراف تمام؟ وصلت؟ انا هون ايش عندي اطول طول عندي 60 هي اللي مضبوط طب بدنا نخليها مثلا L2 اكبر من 60 هو بتفضل لا هي على حسب قال عندك كم طلعت معك L2 اصلا من 60 او يساوي تساوي او اقل او تساوي 60 بس لو كانت اقل يعني كانت 59 ما راح تصير الماكس راح تصير الماكس هي L3 لا مش كنت تساوي بس تساوي L2 عندك اقل او تساوي 20 هسه اذا كانت بالنص يعني ما راح احطها انا في هذا هسه ايش اطول لينك عندي؟ 60 زائد اقصر لينك 40 اقل او تساوي L2 زائد 40 تطلع معك L2 كم؟ شديد اول وصل تمام هسه صفر عندك انه L2 بشكل عام وعشان هيك حطها 60 يعني طلعت معاه مرة L2 يا بتكون اقل او تساوي 60 يا اكبر او تساوي 20 تمام فال2 اذا كانت طولها بين 20 و60 راح يرجع تطلق على القارب تمام هذا بشكل عام التربيكون. هسه لو اجى حكى لي على سبيل المثال وهسه راح نحل امثله كثير بس ناخذ ترانسميشن انجل فمش راح احكي سريعا عن هذول. لو حكى لي مثلا انه شوف اذا كانت اذا كان هاي الميكانيزم كرانك روكر ميكانيزم انا بعرف ان L2 لازم تكون ايش؟ المينيمم فما بروح بسوي زي هذا
60 زائد 1200 هي المينيموم، فلازم تطلع ما اقل من كده. يعني هاي ايش برضه تنطبق عليها؟ تكون ايش؟ كرانك بروبلم ميكانيزم. في حاجه حكى لي انه دبلي كرانك ميكانيزم، مثلا دبلي كرانك ميكانيزم ايش لازم يكون في ال1 هو المينيموم مظبوط؟ ال1 هون عندي ايش؟ 40 تمام، وال2 ممكن تطلع عندي كم؟ اقل من 40، فهي مستحيل تكون دبل كرانك. دبل روكر ميكانيزم عندي 3 كابتر لازم تكون المينيموم. هذا طبعا مستحيل ليش؟ ال3 هي 60 ماكس عندي. تشينج بوينت مثلا نجرب على التشينج بوينت. برضه ما بتطلع ال 3 المينيموم. ربنا ما هسه الماكس عندك ايش؟ ال 3 ال3 هي 60 زائد محمد. المينيموم عندك هون ايش؟ اللي هي ممكن احنا مثلا نفرضها L2 تمام؟ لازم تكون تساوي ايش؟ مجموع باقي الاضلاع اللي هي كم؟ 60 40 زائد 40 مظبوط؟ 20 هتطلع معك L2 ايش؟ 20 ممكن تكون لانه هون في عندي ايش؟ اقل طب هي هون ال 3 اقصى. هسه هون الاطوال الاضلاع مش بالضروره هذا يكون الكرام مثلا او هذا يكون الكبلر او هذا يكون الروكر تمام؟ بس هي الفكره انه يكون مسميات هذا L1 هذا L2 L3 تمام؟ واضحه؟ هسه بالترانسميشن انجل هسه راح ناخذها راح نصير نحل بهذا الشكل بس ما راح اخلي الحل تبعي ايش؟ انه بس 60 ل 20 راح ادققه اكثر لانه راح اكون اطلع الزوايا راح يصير عندي رقم محدد. بالنسبه للتربل نقاط هذا بتجرب الماكس زائد المينيموم. الماكس اللي عندك هي كم؟ 60 20 والمينيموم عندك اللي هي 20 لازم تكون اقل من الاضلاع الثانيه 80 لا ليش؟ لانه هاي ما في مساواه تمام؟ لانه اقل احتمال ل2 كم بتكون؟ 20 ف 60 زائد 20 80 اكبر من 80 غلط. مثال موجود بس لا هسه نبلش بأهم موضوع مادة الفعل الشابتر 1 يعني. طب اول تشابتر ايش اول تشابتر اللي هو الموبيليتي اه والهاي شوف وترانسميشن انجل وليمتنج بوزيشن. لا انا الموبيلتي شو نعمل فيها؟ الموبيليتي اخر شيء بنشرحه. اخر شيء اخر شيء بنشرحه لانه في الاخر شيء اخر شيء الماده اللي هو الكومبلكس فيكتورز في كثير امثله وانت تشوف. تمام هسه نبلش بالترانسميشن انجل. صح هسه احنا حكينا الفور بار ميكانيزم هو بهذا الشكل. تمام حكينا في عندي هون الكران الكابلر والربع. هسه مبدئيا ايش الانجل اللي هي ترانسميشن انجل؟ لو انا حركت اثرت بفورس على الكران راح يتحرك بهذا الشكل مظبوط؟ نتيجة حركة الكران راح يتحرك انا عندي ايش؟ الروكر بهذا الشكل. هسه لما يتحرك الروكر راح يضل بهذا الشكل؟ لا راح يتغير شكله. ممكن يصير شكله بهذا الشكل على سبيل المثال. هاي الزاوية اللي هون هي نفس الزاوية اللي في هاي اللحظة؟ لا لا طبعا. هاي هون انا في
في عندي فاي وهون في عندي فاي. تمام؟ هاي الزاوية اللي بيناتهم هاي ايش هي الترانسميشن انجل، اللي هي بتكون الزاوية بين الكابلر وبين الروتر. تمام؟ هي نفسها هاي فوق. هسا هاي فعليا ايش هي وظيفتها؟ لانه انا لما اجي اعمل ديزاين لشغله او لما اجي احسب الفورسز بروح استخدمها حتى احلل الفورس. فهي ببساطه بتعبر لي عن حركه ايش؟ الميكانيزم كامل، هذا تحرك بزاويه مثلا قديش راح يتحرك الكرونت روكر اللي هو زاويه الترانسميشن انجل. تمام؟ في عندنا اشياء لازم نكون عارفينها، انه في الزاويه من هون لهون هاي بسميها ثيتا 2. تمام؟ طبعا هذا حكينا L1 L2 L3 L4. تمام؟ الزاوية من هون لهون ثيتا 2. ثيتا 2 هي عبارة عن ايش؟ هي عبارة عن input angle. تمام؟ واللي هو فعليا الحل كله ببلش من هون الزاوية هاي ثيتا 3 اللي هي عبارة عن ايش؟ هي عبارة عن هي كابلر انجل. تمام؟ من هون لهون هاي ثيتا 4 اللي هي نفسها هاي كاملة ثيتا 4. تمام؟ ثيتا 4 هي عبارة عن ايش؟ اللي هي الاوتبوت انجل الزاوية اللي هون احنا حكينا هي ايش اسمها؟ الترانسميشن انجل. ترانسميشن. هسا حتى اطلع الزوايا هاي بدي احتاج اني اعمل مثلث. تمام؟ فهو بدي اقسم الميكانيزم لنصفين. من هاي النقطة اللي انا بسميها O4. تمام؟ وهاي النقطة بسميها ايش؟ O23. باخذ ايش؟ اخذ وهمين هو ايش؟ LD. تمام؟ هسا انا لما هون صار في عندي مثلث وهون صار في عندي مثلث. تمام؟ كيف ممكن اطلع طول LD؟ LD من هذا المثلث اللي هو نسميه هنا A B C D. تمام؟ من مثلث A B C A B D LD برايم LD تربيع تساوي هي L1 تربيع زائد L2 تربيع ناقص 2 كوساين 2 L1 L2 كوساين زاوية 2 L1 L2 كوساين 2. تمام؟ طبعا هذه الزاوية بتكون معلومة عندي L1 بيكون عندي L2 بيكون عندي وأقدر أطلع ال. تمام؟ هسا ليش بطلع LD؟ حتى احسب الترانسميشن انجل. انا L3 عندي وال4 عندي بكون اعطيني اياهم السؤال وطلعت انا LD صار ايش ممكن احسب؟ نفس الطريقه. لو جيت واخذ انا طول احسب عندي المثلث اللي فوق بهذا الشكل. هون الزاويه اللي هي عباره عن ايش؟ اللي هي ترانسميشن انجل. هون عندي L4 هون عندي L3 هون LD. مظبوط؟ LD عندي وال4 عندي وال3 عندي. بقدر احسب الزاويه نفس الطريقه. LD هون ايش تساوي؟ LD تربيع L4 تربيع زائد L3 تربيع ناقص 2 L3 L4 كوساين اي زاويه؟ كوساين الدي معانا صح؟ مظبوط. الدي من وين طلعت انا؟ من هذه. تمام؟ هسا هاي عندي وهاي عندي وهاي عندي وهاي عندي وهاي عندي. بقدر اطلع كوساين زاويه؟ ما اقدر اطلعها. بتصفي عندك اللي هي فاي تساوي كوساين انفرس. لا L4 تربيع زائد L3 تربيع ناقص LD تربيع على 2 L3 L4. تمام؟ فانا اول شيء ايش بدي اسوي؟ بدي اطلع LD كيف بدي اطلعها؟ من المثلث اللي تحت. لانه ثيتا 2 اللي هي الانبوت انجل هم معطيني اياها بالسؤال. طلعت LD بطلع بايش من الطريقه اللي هي ترانسميشن. تمام؟ هسا وين الفكره في هذا الموضوع؟ انه انا بصير بس اطلع الترانسميشن انجل ما فيها صوت الترانسميشن انجل، بس اطلع الترانسميشن انجل بصير
اطلبني هسا وين بصير الفكره؟ انه انا لما اطلع اللي هي عفوا ترانزميشن انجل ما في عندي مشكله فيها، بطلعها بسهوله، بس بيطلب مني اطلع مثلا الثيتا 4 او اني اطلع ثيتا 3 او اطلع باقي الزوايا الموجوده. فهسا ناخذ مثال حتى نوضح لو كيف سمحت نطلع نفس. هسا انت حطيت فوق ثيتا 4 اه صح؟ ثيتا 4 بالامتداد السيني لا اللي هو ال4 لازم صح مش ال3 ولا لا؟ لا هسا ارسمها من اوضح. هي هيك الكران وهي هيك تمام الركن مظبوط. هسا الثيتا 4 هي هاي الزاويه تمام، مش الزاويه اللي هون هي عندي ايش؟ الترانزميشن انجل فاي مظبوط. هسا من هون هاي برضه ثيتا 4 نفس الزاوية. لا نفس بس بلس صورها. مش عندي دي. لا الهون عفوا هيك 360 ناقص هاي راح تعطيك ثيتا 4 تمام؟ واضحة؟ فانه هسه انا حسبت الترانزميشن هاي حتى احسب ثيتا 4 ايش بدي اسوي؟ 360 ناقص هاي الزاوية هي ايش راح تعطيني؟ هاي راح تعطيني ثيتا 4 برايم. طبعا انا باخذ ايش؟ متممتها على البروف الاول. حتى نحسب ثيتا 3 وثيتا الزاوية هاي باقي الزوايا في المثلث بس بدنا نحل عليهم أمثلة كثيرة، بس الأمثلة يعني لو سمحت ما في مرة المحاضرة. تمام؟ الدكاتره مستحيل يحضروا الفيديو بالضبط. الدكتور مش حيقعد يحضر الفيديو. المستمعين خلاص اسكتوا عشان أنا بس يعني ثيتا 4 برايم. ثيتا 4 برايم اللي هي هاي الزاوية طبعا. هسه مش احنا هيك بهذا الشكل مضبوط وهي أنا في عندي هذا الشكل تمام؟ هلا من هون لهون هاي ثيتا 4. فاهم. هاي الزاوية كلها كم؟ 180 مظبوط. تمام؟ الزاوية من هون لهون هاي عبارة عن ايش؟ ثيتا 4 برايم. ايوه 5. فثيتا 4 ايش تساوي؟ 180 ناقص ايش؟ ناقص ثيتا 4 او ممكن ثيتا 4 تساوي 360 ناقص الترانسميشن تمام؟ لان اللي فوق كانت ثيتا برايم. 4 برايم مش ثيتا 4 اللي كانت فوق هذا كان سهل. اللي كان اللي انا سالتها هاي برايم مش هاي برايم كنت حاطه بواحد. اوكي بس ربع ثاني بس انه نفس القيمه تبعت الزاويه. تكون اكبر اكيد يعني لو كانت هاي 60 هذيك تكون 320 300 تمام؟ عشان هيك حتى لو بس تطلعها انت بدك تستخدم هاي بس تطلعها بدك تحولها لزاويه ايش تعطيك البروب الاول. حكى لي انه انا في عندي فوضى من كل سنه. حكى لي انه الكرانكين أربعة إنش الكوكب 8 إنش هسه طلب مني ايش؟ فاين ال1 اللي هي طول ايش؟ الفريم. هسه حكى لي بالسؤال انه هاي الميكانيزم اللي انا عندي اياها كرانك روكر ميكانيزم. هلا بالكرانك روكر ميكانيزم
ايش اللي حتى تكون الكرانك ميكانيزم؟ انه اقصر بين فيهم L2 هي عباره عن ايش؟ المينيمم. L2 هي عباره عن لينك، اي طول اي لينك فيهم الكرانك اللي هو كم؟ 4 الا الكرانك وتساوي ايش؟ 4. في تحويل واحد يشيل ولا تحويل يشيل؟ تحويل واحد يشيل. لا ما هي تمام. فهسه L1 ايش؟ هي طول ايش؟ الفريم. والكبلر اللي هو L 3 والكرانك اللي هو حكينا احنا ايش؟ L2. تمام؟ باجي ايش؟ القانون العيني اللي هي L max زائد L minimum لازم تكون اقل او تساوي ايش؟ مجموع باقي اللي هسه الماكس ايش عندي؟ اي واحده فيهم اطول؟ 12. هسه الفريم احنا حكينا قبل شوي، مش احنا حكينا قبل شوي بالمثال انه لما اعطاني L2 حكى لي احسب قديش طول L2، ما كان محدد لي ايش نوع الميكانيزم، مضبوط؟ فمره فرضنا هي الماكس، مره فرضنا هي مره فرضنا هي ممكن تكون اي لينك، مضبوط؟ هسه هو محددين لي انه ايش؟ الكرانك روكر هي الكرانك روكر، الكرانك روكر ايش لازم تكون؟ هي 2. فهون هاي مستحيل انها تكون L1، مضبوط؟ L1 مستحيل تكون L1. فصار عندي ايش؟ احتمالين، يا انه الفريم هو ال هذا او هو الماكس، تمام؟ في حال اذا كان الماكس هو L1، تمام؟ ايش تصير فيني؟ اللي هي L1 زائد الماكس كم احنا حكينا؟ 4 انش اقل او تساوي مجموع باخذ اللينكات اللي هي كام؟ 8 زائد 12. هاي اللي هي تمام؟ زائد 12 اللي هي بتصفي عندي كم L2 L1 في هاي الحالة؟ 16 اقل او تساوي 16. هاي في حالة اذا كانت ايش؟ الماكس. في حالة اذا كانت المينيمم، عفوا في حالة اذا كانت اللي هي 8 اللي هي نفسها L1، ايش بدنا نحكي له؟ الماكس هي كم؟ 4 زائد 12 4 زائد 4 قلب تساوي 8 زائد هي بتطلع عندي L2 4 8. تمام؟ فال1 صارت عندي بين ايش وايش؟ 4 يا انها اقل او تساوي 16 يا اكبر او تساوي ايش؟ 8 حتى تكون ايش؟ كرانك. هذا مثال. هيك مش المينيمم، هيك مستحيل تكون، مع انه اقصى ان الكرانك 2 4 طول صح؟ الكرانك طيب ماشي، احنا الكرانك نذكر انه اطول اقل لينك. الكرانك كم طلعت معي ال1؟ 8 او 16. صح. ال2 بجميع الحالات هي اقل. هذا مثال ممكن يجي، تمام؟ هيك خلص انتهى السؤال. هسه بدنا ناخذ نفس فكره هذا السؤال. هسه هون ايش حدد لي؟ حدد لي نوع الميكانيزم. هسه بحدد لي نوع الميكانيزم وبعطيني ثيتا. فانا ما راح اطلع انها 8 و16. راح اطلع رقم يعني اكزاكت. تمام؟ السؤال هسه حكيت لك فين الفورمولا L1 تساوي 45 L2 تساوي 20 5
اعطاني انه في ميكانيزم فورورد ميكانيزم ال 1 45 ال 1 اللي هي طول ايش حكينا؟ لفين؟ عشان اروع فوائد. ال 2 هي عباره عن ايش؟ اكرام. ال 3 كبل. ال 4 هي رم. حدد لنا لانه على الرقم اللي ماشي على رقم الشخص. تمام؟ هسا اول سؤال طبعا هسا بدايه شغل نرسم الميكانيزم كمل كل شيء. تمام هسا ايش المعطيات اللي عندي؟ اول شيء الفريم اللي هو من هون لهون 45 من هون لهون كم؟ 20 تمام حكى لي انه ثيتا 2 ثيتا 2 حكينا ايش هي الزاويه؟ هي الانبوت انجل هي دائما بتكون موقعه هاي كم؟ 120 تمام هسا اول شيء ايش طالب مني؟ انه احنا حكينا طبعا احنا بتكون بالنسبه للفكره شوف هي ايش؟ انه الماكس زائد المينيمم لازم تكون اقل او تساوي سمشن مضبوط؟ وطنيه تمام هسا وين الماكس انا عندي هون؟ هي 70 اللي هي تبعت الربع 70 زائد 20 اللي هي المينيمم اقل او تساوي 50 لا 50 هرع 90 اقل او تساوي 95 لو اكبر ما بكمل صح؟ لو اكبر ما بكمل بيطلع اسرع. بيطلع مش حكينا قبل شوي انه اذا كانت في الماء زائد المينيمم اكبر من تكون ايش نوعها؟ تريبل رقم تمام؟ فهسا ايش؟ هاي مظبوط ترو تمام؟ هسا تايب اوف ميكانيزم هسا اول شيء في عندي ايش؟ طبعا هسا ممكن هو مش شرط انه يكون هو معطيك سؤال هاي روكاب هاي كرانك هاي كبلر مش ضروري انه مثلا يكون شيء صح تمام؟ يعني ممكن من باب انه مثلا يخربطه فهسا انا اول شيء ايش هنا؟ انه ممكن يجي يحكي لك انه ال 4 ال 2 بين قوسين كرانك اور فلور مثلا تمام؟ فهسا هو حكى لك انها كرانك عفوا انا مش هذا بحكي عن ال 4 ركب اور فلور هسا انت ممكن تروح ركب خلص هاي كرانك ركب مش شرط تمام؟ هسا ايش نوعها؟ انا اقصر واحد فيهم 20 اللي تبعت تبعت الكران انه واحده فيهم بيكون التول هي الكران هي الكران يعني اللي كنت بحكي فيه قبل شوي انه ممكن احكي لك ركاب او فلون فانت مش ضروري تكون ركاب تمام؟ طبعا هاي تسميات على نتيجه حسب الحركه اللي هو معطيني اياها ركاب روتيشن حسب تسميه الحركه هسه طالب مني ثيتا 3 ترانزميشن انجل وثيتا 4 هسه نبلش ايش طبعا دائما بدك تبلش بايش؟ ترانزميشن انجل لانه هي اسهل وحده انك تبلش فيها حكينا ترانزميشن انجل هي الزاويه الموجوده بين الكبلر وبين الركب اللي هي هون حتى نطلعها لازم نطلع اول شيء ايش؟ دائما تبع اللي حكينا حسب المثلث اللي هون تمام ال سي تمام اجبر انه ال دي تربيع ايش تساوي؟ ال 1 تربيع هي عباره عن كم؟ 45 تربيع زائد ال 2 اللي هي كم؟ 20 تربيع ناقص 22 5 في كوساين 120 حد ما راح حاسبه تمام نطلع ال دي تساوي كم؟ 120
خذ جزء 3000 حط هون. شو طلع 57 بوينت 7 هالطاقة. هسا طلعنا احنا اللي حتى نطلع فوق ايش احنا حكينا قانونها اللي هو كوساين انفرس لا على المثلث الثاني. انا عندي معي و50 معي و70 معي، ايش اطلع فوق؟ فبلش بحكي اللي هي عباره عن كوساين انفرس 50 تربيع زائد 70 تربيع ناقص الدي اللي هي 57.6 تربيع على 2 في 50 70 54. لا هسه حتى اتاكد من الحل صح او لا. فاي اللي هي ترانزميشن انجل فعندي هنا قيم محدده ممكن تكون اقل او تساوي بالرينج من 130 ل 135. تمام؟ هاي الماكسيمم فاليو لها، وممكن تكون اكبر او تساوي من 40 ل 45. هسه رح نحكي مثال نوضح فكره هذا الموضوع. هسه كم طلعت انا معي فاي؟ 54.3. 54.3 هي قيمه ايش؟ مقبوله للفاي. لان ايش اقل قيمه لها؟ ماكسي 45 ماكس المينيمم هي 40 45 والماكس من 130. صح كفرض المينيمم 45 والماكس 150. تمام. برضه 54 اقل من 135 45 فهي مرحله متاكد من الحل صح. هسه حتى اطلع من وين جبت الارقام هذول؟ 40 و45 ثوابت حلو. هسه كيف نسوي ثيتا 4 تمام. ثيتا 4 احنا حكينا ايش؟ ممكن اطلعها انه احنا حكينا من هون لهون في عندي ثيتا 4 جرام مضبوط؟ ثيتا 4 جرام كم تساوي؟ هي عباره عن 360 ناقص 45 هي كم تطلع معك؟ 300.7. هسه ثيتا 4 ايش تساوي؟ تساوي 360. لما هاي عندي هون هاي ثيتا 4 وهاي ايش؟ هاي ثيتا 4 برايم وهاي ثيتا 4. ف 360 ناقص ثيتا 4 برايم راح تطلع معك كم؟ لا بس هاي الزاوية اللي هون 350 بدك تحولها للربع الأول. تمام؟ ايش المقابل لها في الربع الأول؟ أو في عندك طريقة ثانية، ثيتا 4 حساب مثلا أنا هيك جاي عندي بالميزان بهذا الشكل، مضبوط؟ هاي الزاوية احنا حكينا كم؟ هي 45.3. من هون لهون ايش؟ ثيتا 3. تمام؟ وهي كان ايش؟ عندي الدياجونال هاي ثيتا 4. مضبوط؟ هسا وهاي الزاوية كم؟ 120. تمام؟ هلا بدي اطلع انا ايش؟ الزاوية اللي هون والزاوية اللي هون. تمام؟ لما اطلع هذول الزاويتين بقدر ايش احسب باقي الزوايا اللي هو في مثال وجود مستندات بس حتى اقدركم
120. هاي ثيتا 3، هاي ثيتا 4، هاي ثيتا اللي انا عندي اياها. اللي احنا كم طلعناها اساسا؟ هي قيمتها كم؟ 57 بوينت، تمام، اللي هي هون بوينت 6. تمام. هلا طلع الزاوية اللي هي هون، هاي طلعناها اللي 45، بطلع الزاوية اللي هون. الزاوية اللي هون على كوساين الزاوية، قانون كوساين الزاوية، هاي الزاوية مثلا نسميها جاما على سبيل المثال. جاما ايش هون تساوي؟ هي تكون اللهم صل على سيدنا محمد. لو ناخذها طبعا احنا ناخذ طول هذا الضلع راح تصير في عندك انتو تربيع زائد تساوي ال1 زائد ال دي تربيع ناقص 2 ال1 ال دي كوساين جاما. تمام؟ انا عندي هذا الطول، عندي هذا الطول، عندي هذا الطول، كوساين جاما ايش يساوي؟